دابا حنا الاخوان حي القصبة اللي فيه القبطانيه، واحد من المقرات العسكرية ديال القريديه الكبار ديال البرتغال منين كانت محتلة هذه المنطقة هذه، وحداها كاين مسجد القصبة. مرحبا بكم معنا في مدينة ازمور. تيسميوها الناس ديال ازمور دار البارود ولا دار السلاح. فيها واحد البرج تطلع له على رجليك باش تشوف القبطانيه من الفوق كاملة، وهذا البرج سميتو سان كريستوف. وسط القبطانيه كاينه واحد الساحة تيقولوا بان كان تيتجمع فيها السلاح، تما فين تيتحط. هذه الساحة البارود.